وصل صوتك. زايد، وخاصة المواطن العادي اللي أنا منه، اللي أنا منه، خاطر إذا كان أنا اليوم، سامحني، إذا كان أنا اليوم إمكانياتي ما تسمح ليش باش نخرج نتداوى في أوروبا ولا في القطاع الخاص في بعض الأحيان، que dire بالمواطن العادي الزوالي اللي انتم تدافعوا عليه وتنيروا فيه؟ ولهذا نيروه comme il se doit باش هو يعرف يشد في طبته ويشد في القطاع العام، القطاع العام والصحة بصفة عامة، qu'elle soit عامة ولا خاصة في هالبلاد. معناتها elle a fait ses preuves، عندها راهو قطاع مش une fierté، اكثر من une fierté في تونس. ما تكسروهش، ما تجيش توا ناس تحب تكسروا. هذوما ناس لهم 30 سنة exercice، 20 سنة exercice، يجي توا روبورتاج ومن وقتاش؟ معناتها c'est grave، c'est grave كونه راهو c'est grave انه الاعلام، سامحني، مكتوب ولا مسموع، يكون هو يسير في البلاد تويك. c'est grave، c'est grave. وبلاد اذا كان ما تحترمش الكفاءات نتاعها ما عندها وين ماشي. راه احنا نعانيو، و bien sûr في عوض باش نتلهاو بالمشاكل الصحيحه، انا مشاكل prématuré 27 semaines مات. نرجع لك على الكرذونه اللي هي عامله الكرذونه، مش مسؤولية الطبيب يعيشك. الطبيب il est là باش يشخص حاله، البقية خاطيته. ما عليكم الا تتوجهوا لادارة المستشفى والوزاره، خاطينا احنا. نورشين، يا نورشين. ندمت اللي ما.